بتدوري على وصفة فراخ مشوية وجنبها بطاطس مطبوخة ومعاها شوية رز محمرين يتاكلوا أكل. ما تيجي أقولك تعملي كده ازاي بمكونات سهلة وبسيطة ومتوفرة معانا. بس الأول ما تنسيش تتابعينا على قناتنا، قناة تيسير أبو دهب، وتفعلي جرس الاشتراك عشان يوصلك كل جديد. وأول حاجة هعمل التتبيلة. طبعا هجهز بصلاية متوسطة هكون مقشراها وغسلاها ومقطعاها واضيفها في الخلاط، وبعد كده هضيف حباية طماطم، وبعد كده هضيف نص حباية فلفل أحمر بالشكل ده، وهضيف 4 فصوص من الثوم هقشرهم واغسلهم واضيفهم في الخلاط، وهضيف حبايتين من الفلفل الحار، وبعد كده هضيف عصير ليمونتين، يعني هجيب ليمونتين واعصرهم وهشيل منهم البذر، وبعد كده هضيف معلقتين كبار من صلصة الطماطم، وبعد كده معلقتين من دبس الرمان، يعني ده حاجة كده بيتقال عليه برضو خل الرمان. هضيف معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، وبعد كده معلقة صغيرة من الكزبرة الناشفة، وبعد كده هضيف معلقة صغيرة من البابريكا، وبعد كده معلقتين صغيرين من السبع بهارات، ونص معلقة صغيرة من الهيل المطحون، حبهان يعني. بعد كده هبتدي أضيف ملح حسب الرغبة، وبعد كده هبتدي أضربهم في الخلاط كويس جدا، وبعد ما ضربتهم هبتدي أضيف 3 معالق كبار من الزيت، وبعد كده أضربهم في الخلاط تاني كمان مرة. وهكون مجهزة فرخة 2 كيلو، هكون شايلة منها سلسلة الظهر، طبعا غسلها كويس بالدقيق والليمون واشيل منها سلسلة الظهر، واضيف كمية التتبيلة ديت واسيب ربع عشان هحتاجها بعد كده في البطاطس، واوزع التتبيلة في الخارج والداخل من الفرخة كويس جدا، اوزع عليها التوابل كويس كده بالشكل اللي انت شايفاه ده عشان كلها تتطعم، واسيبها في التلاجة اقل حاجة ساعتين او ليلة كاملة بالشكل ده. بعد كده هروح احضر الخضروات، هجيب ال3 بطاطسات وابتدي اقشرهم واغسلهم كويس واقطعهم شرايح طويلة. بعد كده هجيب صينية واضيفهم فيها، واكون مجهزة بصلاية اقطعها لشرايح بالشكل ده، وبعد كده هجهز حباية فلفل شرايح وحباية فلفل حار بالشكل ده، وهكون مجهزة جزرتين مقشراهم وغسلاهم واقطعهم شرايح كده، وهضيف معلقة صغيرة من الملح او حسب رغبتك، وهبتدي اضيف تتبيلة اللي انا احتفظت بيها من شوية، وابتدي اقلبهم كويس بالشكل اللي انت شايفاه ده عشان تطعم بالتوابل كلها. كده انا وزعت عليها التوابل كلها بالشكل ده. بعد كده هبتدي بعد ما سبت الفرخة تتبل، بعد كده اضيف قطع من الزبدة داخل الفرخة في الجوانب كده بالشكل اللي انت شايفاه ده. بعد كده هضيف التتبيلة اللي كان فيها الفراخ اصلا على الوش بالشكل ده، وابتدي اوزع التتبيلة على الفراخ برضو، وبعد كده هبتدي اغطيها بورق زبدة واتحكم فيها كويس كده، وبعد كده هبتدي اضيف عليها ورق ألمونيوم فويل واسيبها في درجة حرارة 230 لمدة ساعة ونص. بعد كده هبتدي اروح اعمل الرز، وهجيب معلقتين كبار من الزيت واسخنهم في الحلة، وبعد كده اضيف عليهم مكعبين من الزبدة واسيبها تدوب، وهبتدي اجيب كوباية من الشعرية وابتدي اقلبها لمدة دقيقتين لحد ما يبقى لونها ذهبي معايا بالشكل اللي انتي هتشوفيه ده. بعد ما تقلبي انتي بعد ما تقلبي هتلاحظي ان لونها اتغير. هبتدي اضيف 3 كوبايات رز مغسول كويس جدا، وتبتدي تقلبي الرز لمدة 5 دقايق لحد ما يتفلفل معايا خالص، وتبقى كل حباية لوحدها بالشكل ده. بعد كده هتضيف الملح على حسب ذوقك او على حسب ما انتي تستطعميه، وبعد كده تبتدي تكملي تقليب، او ممكن تضيفي الملح بعد ما تضيفي المية المغلية، يعني انتي هتضيفي على كل كوباية رز كوباية ونص مية، وممكن بعد ما تضيفي المية تضيفي الملح، وبعد كده تبتدي تدوقيه، وبعد كده تسيبي الرز يستوي على نار هادية، وبعد ما تعدي ساعة ونص كده يبقى الفراخ استوت، اطلعها من الفرن بالشكل اللي انتي شايفاه ده. كده جاهزت معانا، وبعد ما يعدي 25 دقيقة كده بقى الرز جاهز معانا، اضيفه في بولة واقدمه بالشكل ده،
وبعد كده ابتدي اقدم البطاطس والفراخ بالشكل اللذيذ ده. وافتكري دايما انك لازم تسيبي الفراخ متبلة على الأقل ليلة كاملة عشان تدي طعم كويس. وبالهنا والشفا يا رب، ويا رب تكونوا استفدتوا من الحلقة دي. وما تنسوش تتابعونا عشان يوصل لكم كل جديد على قناتنا، قناة تيسير أبو دهب.